الحمد لله وصلى ربنا على النبي المصطفى حبيبنا وآله وصحبه ومن وهك وهكا في تجويد الناس حُرِّرَ سميته هداية صبيان أرجو الله غا يا ترضان أحكم تنوين ونون تسكن عند الهجاء خمسة تُبَيَّنُ إذا ادغم إذ غم مع الغنة أو بغيرها والقلب والإخفار فدل لدى همز وهاء حاء والعين ثم الغين ثم الخاء وادغم بغنة Kana bi mati ka dunya famida Wadzim zawal guna billahunna tin filam wa rawal indal baimi ma wa akhfiyanna inda baqil ahrufi jumlatuha khamsatu ashri farifi sif dhasana kam jada syakhsun qad sama dum tayyiban zid fi tuqan dzalima وغنه قد اوجبها اباد في الميم والنون اذا ما شدد والميم ان تسكن لا دابه اختفى نحو تاسم بالله تلقى الشرفا وادغم مع الْغُنَّةِ عند مثلها وذر لنا باقي الحروف في كلها واحرص على الاذار عند الفاء والواو واحذر داعي الاخفاء غَمُ كل ساكن قد وجب في مثله كقوله اذهب إذ وقس على هذا سوى واو تَلاَ ضم وياء بعد كثر يجتلا من نحو في يوم لياء أذاروا والواو من نحو اصبروا وصبروا وتأو في دال وقاء أثبتوا إدغمها نحو أجيب الدعوة وأمن الضائفات وأدغم أذل في الضائ بنحو ظلم ودل في التاء بلم ولا ولمها الوبل وقل في الرائي Mislulah kota bawa kurubih kumi wal kullu jahabit tifakin falami wa adhiron nala matarifin lada arbaatim mimba di asrin tu jada fi abri wa kawa kofati mahwa fi siwa min hurufi fi adri mahdib suma sil rohma jur sharif alil karom ولما فعل أذيرنا مطلقا في مسي ولا من وراء إن والتمسوا وقلنا عم وقلنا وذر لحرف الحلق كاسف عنا ما لم يكن مع مثله غم في مثله حتما كما تقدم وأحرف التفخيم سبع تشار في خص ضغط غذب علم والقلات يجمعها قطب جدي بين لا دوقف وَسَكْنٍ ترشدي وأحرف المد ثلاث تصف الواو ثم الياء ثم الألف وشرقها إسكان واو بعد ضم وسكن ياء بعد كسر ملتزم وألف من بعد فتح وقع ولفظ نحيها لكل جماعة Fak ya faqut tabada harfi hisukuun walhamzafalmad yakun waingtala hulhamzufi kalimati fi kalimatih, fa'wajibun swilun kajaati waingtala wabi ukrota swala faja izun mufa swilun kala ila wa iya kumaba kahada. كذا كُلُّ ساكن ذا أصلا مخفف يكون أو ثقلا ومنهما يأتي فواتح سور وفي ثمان من حروف ظهر في كم عَسَلْنَا المقاص وحسرها عرف وما سواها فضابع إلى الألف وإياك قبع راض سكون وقفا فعريض فنستعين واختم بحمد الله وصلاتي على النبي الطيب صفاتي والال والصحب مع سلامي أبياتها اربعنا بالتمام واختم بحمد الله وصلاتي على النبي الطيب صفاتي والال والصحب مع سلامي أبياتها اربعنا بالتمام